اقول لك خلينا نصيح عمار يلعب ويانا. اي والله خلينا نصيح عمار يلعب ويانا طابة. عمار تعال العب ويانا طابة. عمار. ايه جيت. بابا خل اروح العب ويا جماعة الطابة برا. بابا انت لو تهتم بدراستك افضل من هاي الطوبه، تجيك العطلة والعب بكيفك. 100 مرة قلت لك كل ساعة طوبة طوبة، السنة قضيتها كلها طوبة. تدري بابا انا من راح اكبر ويصير عندي اولاد ما راح امنعهم من الطوبه. دبسل.